حياكم الله جميعا. تقدرون تحزرون هذا صوت أي براند؟ صوت ماك. كوكاكولا كمان مسوين أصوات لكل شيء خاص فيهم. الأصوات من أهم سمات الهوية التجارية. خلونا سوا نحدد أصوات كذبة حيي. أول شيء سجلت أنا كل ذي الأصوات على الجوال، كلها أشياء من البيت طبعا. صوت الطبخ، صوت مايكروويف، صوت التقطيع. ثاني شيء جلس مع أخوي الفنان اسم الله عليه يعزف بيانو وما شاء الله مرة شاطر، فسوينا مع بعض أصوات خلفيات فيديوز حقتنا كذا سواء الإعلانية وغيرها. بسمعكم مقتطفات وبليز أعطوني رأيكم بالكومنتس لو حلو. تلقون الأصوات طبعا في كل مكان. في زي هذا الموقع تقدرون تشترون هذه الأصوات، لكن تأكدوا من حقوق الملكية. هل تملكون الحق في استخدامها في أي مكان؟ وكمان هل تملكون الحق في التعديل عليها؟ هذه نقطة مهمة. في كمان على اليوتيوب تقدرون تاخذونها for free، سواء أصوات كساوند افكت أو ميوزك. وبالتوفيق للجميع.